ها ها ها، شنو هاي؟ ما اتفقنا هالشكل. لا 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 لا، ما اتفقنا هالشكل. والعضه الاولى من الموزه، نبدي، بسم الله. شنو هاي؟ wow. شنو الطعم؟ خلوني اقضي عليه. Wow. اسمع اسمع، شنو؟ اوه، النخاع. انتهى. عندنا هنا المقبلات، الطرشي، طرش الموصل بالعنبة. عندنا هاي مثل ما قلت لكم، عندنا هذا الخبز التاريخي الحار. شوفوا لي هاي الخبزة شلون حارة بعدها. خلوني نسوي لنا شوي سندويشة قبل لا نذوق التمن الأرز المقلي. شوفوا لي هو الصمونة الرهيبة من الفرن روت، وخلونا نسوي لنا باربيكيو سندويشة. يلا حط هاي اللحم بيه، حط لنا لحم هنا، صلصة باربيكيو بالسمسم مطبوخة مثل ما جاي تشوفون الشكل. هو أطراش من هاي وعنبات ومدري شنو. شنو صارت هاي السندويشة يا ناس؟ خلينا نجربها. يلا تفضلوا تفضلوا، شوفوا الصمونة، شو صمونة تاريخية.